السلام عليكم طلاب، شلونكم؟ راح نشرح ان شاء الله بهاي الفيديو البسيط للتريتمنت مال كاف. ليش سويتها جزئين؟ لانه التريتمنت بسبب محاضرة شفتها بشكل مخربط. هنا أنا شوية بشكل مرتب. مازال الدكتور ضياء جبت لكم هاي بس التريتمنت يعني حتى تكون بشكل مرتب. اول شي تريتمنت عندي انا 3: الانتي تيوسف، والثاني اللي هو شنو؟ اللي هو الميوتيك. الانتي تيوسف الكف سبرشنت، مثبطات القحة، يعني ثبط لنا القحة من مصدرين: اما من البرونكيال، احنا مو عندنا بالبرونكيال نيروسبتر، فيا اما ثبط من النيروسبتر مع برونكيال او من الكف سنتر. تمام؟ فهنا عبارة عن مثبطات للقحة. من اسمها مثبطات يعني توخر لي القحة. يستعملها يا قحة جافة لو بلغم؟ لا جافة. عندي كودايين وفولا كودايين وديكستروميثروفان، يقول كلهن افكتيف، كلهم فعاليات، لكن خلينا نشوف من الافضل ومن لا. يقول dextromethorphan and folacodyne have lower risk of constipation and dementia development. يعني يقول لك يابا انه الديكستروميثروفان والفولاكوداين هي اقل شيء عندهم يسببوا لي شنية constipation والديبنسس. ديبندنس يعني شو انت تتعود عليه. فيقول لك الفولاكوداين والديكستروميثروفان هي اقل شيء يسوين هذا الشيء. بالاضافه يقول لك الفولاكوداين والكوداين يسبب لي شنو؟ يسبب لي نعاس، لكن الديكستروميثروفان ما يسبب لي نعاس. تمام؟ وراح يقول لك هو الانتراكشن مالته انه ويا الانتراكشن ويا غير دواء ما عندها نون سيجنيفيكت، يعني الانتراكشن يكون كلش قليل. تمام؟ الكودايين يقول يابا حتى بالجرعه الاو جي سي، الجرعه القليله، يسبب لي كونستيبيشن عن كونستيبيشن. تمام؟ يقول لك لكن بالجرعه العاليه يسبب لي ريسبيراتوري ديبريشن. تمام؟ لذلك اتجنبهم عند الاشخاص اللي عندهم خلل او مشاكل بالجهاز التنفسي، خصوصا الربو. تمام؟ يقول however in practice this is very rarely observed and does not preclude the use cough suppression in asthmatic patient. يعني شنو؟ يعني يقول لك انه انا ما شايف يسوي لي مثلا respiratory depression وغيره، فلذلك انه اني عادي انطيه للاشخاص اللي عندهم مشاكل بالجهاز التنفسي. تمام؟ الكودايين يسوي لي ابيوز، يعني شلون هاي يسوي ادمان وهي. تمام؟ ايش قد الجرعه مالته؟ 15 ملغ 4 مرات باليوم. الديكستروميثروفان اللي هو استدلار، تمام؟ اكو منه شراب واكو منه تاب واكو منه قطرات. تمام؟ يكون هو نون سيديشن، ممكن انه هو الديكستروميثروفان ايش بيه؟ هو اقل شيء يسبب لي الديبندنس واقل شيء يسبب لي كونستيبيشن، وش يسوي لي؟ وهو يكون نون سيديشن. تمام؟ ايش قد الجرعه مالته؟ 15 ملغ 4 مرات باليوم. الديفندرامين اللي هو الالرمين هو عباره عن انتي هيستامين. تمام؟ يكون 25 ملغ كل 4 ساعات. اوكي؟ فهسه شوي نعيده. قلنا يابا انه عباره عن 3 ادويه: ديكستروميثروفان وفولاكوداين، اقل شيء يسبب لي امساك وديبندنس. الفولاكوداين والكوداين يسوي لي نعاس، لكن الديكستروميثروفان ما يسبب لي نعاس. الكوداين حتى بالجرعه الاو تي سي، الجرعه القليله يعني يسوي لي امساك، بالجرعه العاليه يسوي ريسبيراتوري ديبريشن، لذلك انا اتجنبه الاشخاص اللي عندهم رابو. تمام؟ ويسبب لي ابيوز. الديكستروميثروفان يستدلر بتاب وبشراب وبدروب، السايد افكت مالته قليل، لكن يسبب لي هو شيء يكون نون سيديشن. تمام؟ الديفندرامين الارمين هو سيديشن. تمام؟ اوكي، هسه كملنا النوع الاول اللي هو انطيهم فقط للدراي كاف اللي هو سميناها سبرشنت كاف. الموضوع الثاني اللي هو الاكسبكتورانت اند ميوكولايتيك، انه اني المذوب للبلغم، يعني شخص جاك عنده بلغم فانت لازم تنطيه من هاي النوع. ليش؟ لان هاي اكسبكتورانت يعني مقشع البلغم، او ميوكوليتك يعني شنو؟ يعني انه مذيب للبلغم، راح يذيب البلغم ويطلع برا.
تمام. فذيك نعطي فقط للقحة الجافة. ليش؟ لأن إذا شخص جاء وعنده قحة بها بلغم وانطيته من ذيك ايش راح يصير؟ حيثبت القحة بعد ما يقح، فشي يصير؟ البلغم يظل جوا ما يطلع، فسبب مشاكل أخرى. فلذلك إنه الأنتيتيوسف أنطيه فقط الدراي، والإكسبكتورنت أعطيه الويت كاف. تمام. عندي اثنين، الجلايفنسين يقول لك هو الوحيد ماخذ على FDA ابروف. يعني شنو FDA ابروف؟ منظمة الصحة العالمية منطي بي اذن انه انا استعمل استعمله كOTC كمادة اكسبكتورنت طارده البلغم. تمام. للادلت 200 ملغرام 4 مرات باليوم. للتشيلدرن من 6 إلى 12 سنة 100 ملغرام 4 مرات باليوم. واحد إلى 6 سنين 50 ملغرام 4 مرات باليوم. يجي طبعا على شكل شنو؟ شراب. عندك البروموهوكسين هو ميوكليتك مذيب للبلغم. تمام. ينطي للويت كاف، ونعرف احنا دائما المذيب للبلغم هي ويت كاف. الادولت حبايه واحده 8 ملغرام او شنو؟ او خاشوقه مال شاي 4 مرات باليوم. ارجع واقول انه الانتيتيوسف دراي كاف، الاكسبكتورنت ميوكلايتك ويت كاف. عرفنا ليش. تمام. راح ناخذ عندي انه خيارات اخرى. الثايوفيلين هو شنو؟ هو برونكوديليتر موسع للقصبة الهوائية. يقول متوفر على شكل OTC، لكن من الافضل انه انا اتجنبه. ليش؟ يقول because patient require medication to help with shortening our breath or within our best refer. يعني شنو؟ يقول لك يابا من الافضل اني اتجنبه، لان البيشنت غالبا اللي يحتاج ثايوفيلين هو عنده مثلا ضيق بالتنفس، هو ودائما شنو؟ دائما ريفرال. تمام. فاغلب الاحيان اني اتجنب الثايوفيلين. تمام. وبالاضافه انه بيه مشاكل كلش هوايه، دائما انه يثبط الميتابوليزم مال سايتوكروم B 450. هذا الشيء حيسوي لنا مشاكل اذا انا اخذ ادويه اخرى. تمام. الأدوية الثانية عندي السيدوفيدرين والفينيفرين اللي هو السمباثوميميك. هاي ايش بيه؟ يقول هذا انطيهم للكاف and cold remotes for the bronchodilator and decongestant action. يعني هاي المجموعة بيها برونكوديليتر موسع القصبة الهوائية، وديكونجستنت. شنو ديكونجستنت؟ اللي هي مال احتقان الأنف. تمام. انطيها لمن؟ انطيها الاشخاص اللي عندهم بلوك نوز از ويل از كف. يعني شخص ثاني عنده كف، عنده قحه، وعنده خشن مسدود او عنده احتقان بالانف، شنطي انطي سيدوفيدرين. تمام. يقول لك مشاكلها السايد افكت مالتها تزيد لي البلد بريشر ضغط الدم، تزود لي تحفز لي القلب. تمام. وغيرها. هسه عرفنا الانتيتيوسف، عرفنا 3 قلنا ومن الافضل ومن السايد افكت مال التقليل والجرعه مالته والدوز فورم وغيره. عرفنا الاكسبكتورنت والمننطي وغيره. عرفنا الثايوفيلين، عرفنا السيدوفيدرين والفينيفرين. اذا جاني شخص وعنده انسداد بالانف، احتقان بالانف، انطي ذني. هسه راح ناخذ شيء يسمونه السيديشن انتي هيستامين. يعني الانتي هيستامين تكون بها شنو؟ نسبة منهم. خلينا نشوف شنو هاي. يقول مثل الديفينترامين والكلورامفيرامين والسلوراتيدين واللوراتيدين والى اخره. تمام. يقول which may be added to antitussive combination with expectorant is illegal and be effective especially if the dry cough is distribution sleep. يعني شنو؟ يقول لك يابا انه هاي دائما القاها كومبينيشن ويا الانتيتيوسف. يقول لك خصوصا اذا مثلا شنو شخص عنده قحه جافه ما يقدر ينام، شايف فراتك نوبه مال قحه كلش قويه، قاعد جافه وانت مثلا باكر عندك دوام ما قاعد تقدر تنام، فيقول لك انه كومبينيشن ويا انتيتيوسف انطي انتي هيستامين كلش فعال. تمام. الاثار الجانبيه مالته يسوي سيديشن، دراونس، والانتي كالينرجيك مثل شنو؟ مثل دراي ماوث، مثل يورينال ريتنشن، مثل كونستيبيشن. الاس هي عباره عن سايد افكت، خاف ما تعرفون. تمام. يقول لك ما انصح بيها او اتجنبها لمن الاشخاص اللي عندهم كلوكوجوما او بروستات هايبرتروفي، تضخم بالبروستات او كلوكوجوما، ما انطيهم الانتي هيستامين. تمام.
يقول لك يابا أنا مو عندي سيديشن ونون سيديشن، دائما الأشخاص يفضلون النون سيديشن. بس يقول لك يابا ترى النون سيديشن هو أقل افكتيف، أقل فعالية من القحة. فهسه كملنا علاجات القحة بشكل كامل. أخذنا الأنتيتيوسف وقلنا عبارة عن الدراي كاف، وأخذنا الإكسبكتورنت وقلنا للويت كاف، وأخذنا الثايوفيلين وقلنا حاول تجنبه قدر الإمكان لأن أكيد أكو أعراض ثانية قوية فسوي ريفرال. واخذنا السيدوفيدرين قلنا الاشخاص اللي عندهم اسدال بالانف، احتقان بالانف. واخذنا الانتيهستامين قلنا الشخص اللي مثلا ما يقدر ينام وعنده قحة قوية كلش مفيدة. وقلنا النون سيديشن هي فعاليتها تكون اقل من السيديشن. تمام. هسه راح ناخذ best practice for treat cough and cold، يعني انه هذا انه الاشياء المفيدة اللي راح تفيدنا بعلاج الكف. يقول لك يابا انه يشرب سوائل. اذا شخص عنده الم انطي باراسيتامول او ايبوبروفين. اذا جاني طفل وخشمه مسدود او عنده انسيان بالانف انطي سالاين دروب. تمام. وعندي simple cough mixtures containing demolent for example glycerin and syrup can soothing effect by coating throat relief irritation and cause cough. يعني انه شلون نقوم ملطف للحنجرة، يعني يجي الطفل الحنجرة يسويها سوثينج. تمام. حتى يخلي irritation. تمام. انطي هذا الشراب. تمام. والاشخاص اللي chilled over the age يعني اكبر من سنة احاول انطيهم مي دافي انه من الليمون او العسل. اوكي. هنا نكون كملنا العلاجات مال الكف بشكل كامل. القحة جافة، القحة بلغم، الكومبينيشنات والنقاط المهمة. ان شاء الله تكونوا فهمتوا، ونلتقيكم باوقات اخرى ومواضيع اخرى ان شاء الله.